Hi mommies، كيفنا اليوم؟ اليوم اللعبة تاعيتنا عم يضحكوا على hi mommies لأنه قال في ولاد عم يحضرونا وما لازم أقول hi mommies، لازم غير hi mommies and kids. هلا بما انه مسلسل الكورونا، hi mommies and kids. في لعبة عملوها امبارح الأولاد وقعدوا اشتغلوا فيها وحضروها، واليوم حنلعب فيها وحألعب أنا معهم. رح نشوفها مع بعض. لعبة كتير هينة، بس بدها ورق وتكتبوا أفكار عليها، منا كتير صعبة. وكل هالأفكار اللي عم بعطيكم فيها لتعملوا bonding مع أولادكم بهالعطلة يلي قاعدينها بالبيت، عطلة الكورونا، كورونا vacation. وهلا خلونا نبلش وسيسي تشرح لنا شو هي اللعبة، هي ولين. طيب تشرح لنا شو هي اللعبة. يلا خلونا نبلش. هيدي اللعبة حألعبها أنا وسيسي ولينو بلا علوشي. علوشي حيعملكم فيديو لحاله لأنه هيدي اللعبة لل big. ومثل ما شايفين عملنا زهر، لأنه شفتوا اللعبة اللي قبل كان معنا زهر وزهر كبير وما قدرانين نروح على ال market او عند البياع عشان نجيب. قمنا عندي علبة كان شكلها rectangle على فكرة، قصيتها عملتها cube وعملناها زهر كبير عشان نقدر نلعب. وعلوشي عارنا هيدول من لعبه. Thank you علوشي، عارنا هيدول علشان نلعب فيهم. بقى هلا صار عنا زهر كبير بنقدر نكبه لنلعب فيه، وصار عنا هيدي اللعبة. هاللعبة هيك شكلها. وشو ال rules؟ قالت لي في rules. انا كنت فكرة بنكب الزهر وبنمشي عليها مثل سلم الحية، طلع في rules. لو ما بدك، لو ما بدك تجيبي عليه، لا بدك هدول ترجعي 5 5 steps لورا. Okay هلا نحن حنمشي على كل ورقة مكتوب سؤال، واذا سؤال انا ما بدي جاوب عليه او بنحرج جاوب عليه لازم ارجع 5 step لورا. بحس حالي حضلني هون انا. طيب بلش، يلا نكب الزهر ونشوف مين حيبلش. مش حجرة ورقة مقص. Okay يلا بلشي لي سيلين، كب الزهر لنشوف قد ايه حتاخدي. 2. هلا انا حكب هاي 2. يلا دور لين، يلا لين خديها وكبي. Of course لين will get a free. هلا اذا ربحت لين بصير هي لين جابت 3. انا حارجع اعيد. انا 3. يلا دور سيسي، يلا سيسي. يي كلنا صرنا 3 من اول وجديد. يلا ما بصير. 6 5. انا ولين وسيسي. يلا انا ببلش لك، انا حبلش. Which color؟ انا حبلش اللعبة. انا اكيد بدي blue لانه انا بحب ال color blue. وخلونا نبلش مع بعض. Okay مبدئيا نحن قاعدين بالارض. و شو هي؟ 2 1 2. هلا بدنا نقرا ال question. Okay يلا. What kind of films do you prefer and why? انا بحب افلام الكاراتيه. ليه؟ Why? Why؟ لاني انا بحب العب كاراتيه. ليه بتلعب كاراتيه؟ بحب النينجا. لا انا ما قلت انا بلعب، بحب العب. ما قلت انا already بلعب، انا ما بلعب كاراتيه بس يا ريت. يعني هلا انا لو بفوت على نادي بعمل كاراتيه تايكوندو whatever boxing هيدا انا ما عندي مشكل. مشان هيك انا بحب افلام النينجا. يلا 3. How often do you use the internet? How often do you use internet? All the time. Of course all the time. 3. All With the me. time. All day. All day, all night. 4. 1 2 3 4. What is your favorite board game? My favorite board game Risk. Risk? ايه بس اللي بلعبها انا بقوانيننا نحن، لانه بنلعبها بغير قوانين ال original. مخترعين قانون. لا. It's like This. ها. 6. 6. 1 2 3 4 5. What is your ideal job and why? What is your Ideal job يعني the job that I always wanted to do. انا بعرف. Translator. Translator ولا فكرت fashion designer. Translate because I love languages. It's very easy to learn them. Okay، يعني هلا دور سي سي سي. 5. What would you do if your phone was stolen? What you do if your phone is stolen? Get a new one and block the other one. No. بكل بساطة. I would go to the police. ال FBI كنت رحت عنه. كنت رحتي على ال FBI علشان سرقوا تليفونك؟ ايه. انا كنت بكيت وبعدين رحت جبت تليفون تاني. انا كنت بكيت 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 وبعدين رحت على ال FBI ولا تليفون. 1 2 3. 1. Do you like lemon؟ اي بحب الليمون، بس مش مثل الليمون يلي طعمتنا اياه سيسي هذيك المرة بالفيديو، بس انا بحب الحامض بس مش حامض سيسي ابدا يعني. لا كثير حامض سيسي over. عن جد؟ 2. 1 2. Do you prefer mental or physical work? Why? Physical. And it's much easier than the mental task. استعمل مخ. لا physical احسن. مش تكمل mental، physical احلى. Physical work. يلا سيسو دوري. حاسه حالي على كرسي الاعتراف مش بلعبه. 5. 5. 1 2 3 4. شو طلعت؟ Are you a patient person? No. لا. انه هل هي بتطول بالها؟ انه بالها طويل؟ انت بتشوفي حالك بالك ما طويل؟ والله انا بشوفها بالها كتير طويل. لقلكن ليه؟ لانه بتتعامل مع خيها وبتلعبه وبتلعب اموله وعلوشي وبتطول بالها على الاولاد وبتقعد تفهمهم، وبقى هيدا بده كتير طولة بال صراحة يعني. مشان هيك انا بشوفك بالك طويل يعني. عم تأشر لي لين عشان عم تأشر. ما عم اقول انت ما بالك طويل، انت بالك طويل حبيبتي، بس هي لانه معتبره حالها لا وهي ايه، بس عم صحح لها معلومات بس. هذا الله قدرك عليه. 1 2. What is your ideal job? Why? Ideal job كل شيء خصه بالتربية يعني أنا ما بعرف، كل شيء خصه بالصوم هو my ideal job. كل شيء خصه بالصم أو ذوي احتياجات خاصة هو my ideal job. هيدا غير أنا شو بتمنى أعمل، صح؟ لا شو بتتمنى تعملي؟ هاي معناتها أنا شو بتمنى ideal job ولا شو هو هلا ال ideal job تاعي؟ لا أنت مثلا لما أول ما كنت عم تدرسي. Artist، رسامة. عم بتمنى أكون رسامة. إذا على هيك بتمنى أعمل artist ومعارض رسم وكذا. كثير حلو. وأنا ال red. يلا أنت red؟ أنا yellow. 5. 1 2 3 4 5. لا صراحة being stupid. Which is what, being ugly or stupid? Stupid. Or you know، لا stupid. هو كمان if you were ugly بتروح بتعمل عملية تجميل بترجع، بس انه خلص being stupid احسن. بتفضلي تكوني stupid على انك تكوني ugly؟ Okay. سيسي. Strange. Okay. 1. لا سيسي يعني افضلتي. What is something that scares you? What's something that scares you? The spoon. War? War? إيه. تخافي من الحرب، يصير حرب؟ Yes. Okay. فلا هو بخوف يعني صراحة، بس انه وين بده يصير حرب؟ هلا مش مثل زمان. 2 1 2. What do you prefer, mental or physical work? Why? Physical work. Physical work or mental work? Physical. بس كل شيء بده physical وبده mental وبده كله مع بعض يعني، بس انا بفضل physical work. يعني اشتغل محاسبه ولا معلمه الرياضة؟ لا، معلمه الرياضة هيك بفضل. دور لين. نعم. نعمل مثل ماما. ايه. هاتو يلا، احسن من بلاش. What do you like most about your area? About your area اللي نحن ساكنين فيها؟ يعني شو بتحبي منطقة نحن ساكنين بالجبرية؟ Okay، شو بتحبي أول شيء بالجبرية؟ كثير هادي، ما في حدا، وغير انه دائما بتشوفي especially بالليل بتلاقي بودي جاردز، ما بعرف شو. Especially لما كان عندهم parties او شيء، كله bodyguards و police و بتعرفني. هذا بتحبيه بالجبرية سيسي؟ مش جبرية يعني. تعي قولي لنا ليه بتحبي بالحي تاعنا؟ شو إيه، بتحبي يعني بالحي بس تاعنا؟ بالحينا بالجبرية شو بتحبي؟ أنا صار عندي فضول أعرف صراحة. It's quiet والجمعية هون. Quiet بالجمعية قريبة. أنا كمان بحبه لأنه هادي وكل حدا بحاله يعني، يعني حتى الجيران يعني ما في بتعطلي هم جيرانك بوجهك، ما جيرانك بوجهك، ما في، ما بتعطلي هم حدا، كل حدا بحاله. يلا دور سيسو. يلا سيسو يلا. Five. Can you text fast? Can you text fast? Not very fast. يعني I can text fast. على التليفون؟ ايوه. انا رايي تجيب التليفون وتفرجينا قد ايه you text fast. يلا لين جيبي لنا تليفون سيسي. Okay، جبنا التليفون، هلا افتحي واتساب. ايه. وابعتي لي، ابعتي لي anything ورح نشوف اذا text. شو اكتب؟ Anything. Seriously? Seriously? Okay، لا ماشي الحال، بتعمل بسرعة. يلا. Oh, somebody knock the door. Two. One, two. Are you a patient person? حسب الموقف. يا بكون كتير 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 طويلة البال إذا شي خصه بالولاد، بس إذا شي خصه بالنظافة ما النظافة أنا مني patient أبدا. ممكن يوصل صوتي للأولاد. على تربية إيجابية، بس لا يعني إنه أنا ضد الكركب، بحب النظافة، ما بإيدي. شو طلع؟ Four. Four. 1 2 3 4. Yes, I wear jewelry. Do you wear jewelry? ايه. لينو على فكرة بتحب الاكسسوار كتير كتير كتير، بتحب ال jewelry كمان كتير كتير كتير. يلا سيسو. Your turn. دورك. 5 1 2 3 4 5. What do you use the internet for? What do you use the internet for? Watching YouTube and googling questions. هذا هو؟ Googling pictures so I can draw. Okay، يلا هلا انا. Your turn. 5. 1 2 3 4 5. What do you like most about your area? هلا قلت لكم انا شو بحب ال area عندي، بحبها لانها هادية ورايقه وما حدا له بحدا يعني، وبس. My turn. يلا. 2. كتر خيركم. 1 2. What do you use internet for? I use YouTube, Instagram, شو كمان؟ Watch movies. Watch movies, Netflix. I use Google not for pictures like CC. I use it to watch مسلسل بس مترجم because it's copyright. 3. Do you often wear perfume? Yeah. Wear perfume. انه يعني spray yourself perfume. ايه اكيد في حدا don't spray perfume. Boys. Boys، boys بعتقد اكثر ناس بالدنيا spray perfume، انتم غلطانين. انا مفكرة girls. ليه؟ كتر 3 خير. 1 2 3. Is math easy for you؟ ابدا ابدا، لا بحبه ولا بحبني ولا بطيقه ولا بيطيقني، وانا وياه لا حنصير اصحاب ولا بحياتنا حنترافق صراحة، من الاخر يعني. يلا. يلا بدنا number كبير. وين سيسي هيك بتعمل؟ 4. مع سيسي. 1 2 3 4. What do you think is the most beautiful country in the world? What do you think is the most beautiful country in the world؟ شو أحلى بلد بالدنيا؟ تركيا. تركيا. على فكرة لين huge تركيا fan والله، وأنا كمان، أنا كثير بحب تركيا، بس إنه سيسي. not the most beautiful. بس أنا ممكن هيك نط weekend تركيا وارجع، يعني أبو يومين روحة رجعة بحب. 3. Do you like cooking? No. دقيقة. Do you like cooking? What do you usually cook? Nothing. ساندويتش. Nothing. Okay. سيسي مسؤولة عن إطعام القوم صباحا. بتحضر أغراض إخواتها على ال school، بتحضر أغراض جوزي على الشغل، بس هي ما خاصة بال cooking. هدول بكونوا already جاهزين، بتحطهم بال Tupperware ات، بس انه هي تطبخ no. ال cooking له اصحابه يلي بيطبخوا. شو اسمها هيدي هي اللي لا تقاوم؟ عملت لنا اياها يلي cookie، شو كوكيز شي عملتي لنا هذيك مره، شو؟ Bread cake. يا بحياتكم ما دقته اطيب، ما طبيعي. لينا and the cake and the cookie. دوري. Yes، يلا يا رب تجيبي 6. عم تضحكي. 3 1 2 3. What was your first cell phone? نوكيا. لا لا، ما نوكيا، يمكن نوكيا، نسيت شو اسمه، ما نوكيا. هيك banana، كنا نسميه banana، بيفتح هيك هيك. بعدين انتقلنا لمراحل النوكيا، بس كان banana. Banana. بعتقد كان اسمه banana، بس نسيت شو ماركته. ماركته مندثرة اصلا، انه من زمان كثير. على فكرة انا معي تليفون من زمان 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 كثير، يعني من انا وبالمدرسة من شي 20 سنة اكثر كان معي تليفون، لانه كنت اشتغل وادرس مع بعض، so كنت بحاجة انه يكون معي تليفون. كان قديم كثير. Oui. يا ريت كان بعد عندك هيدا ال banana. Banana؟ لا ليه؟ عندي smartphone وال new phone، ليه بدي يكون عندهم banana بعد؟ 3. 3. 1 2. 1 2. If you met a genie, what would be your three wishes? Wow، حلو كثير السؤال. شو حتتمنى 3 wishes؟ أول شيء ايه، غير انه التليفون يرن ونرد عليه. 3 wishes. أول شيء to be the most richest person on earth. هيدا أكيد. ثاني شيء to be the most kindest person. What's the third thing? I could meet every single celebrity in Turkey, every single person. That would be my wish. ايوه. Very nice. صح. بيجي دورك بتقولي 3 wishes. خلصنا اللعبة، ما اجى دورك بنسمع ال 3 wishes تاعولك. Okay. 5. What do you enjoy doing with your friends? No. See. 1 2 3 4. Okay خلاص. Never mind. يلا. Talk and listen to music. Not drawing? No. I have some friends that draw, but not all of them. Okay. هلا شوفوا كيف حجيب 6. الله. لا كيف حجيب؟ اكركدبرا. Hocus pocus. Hocus. 5. Yay! 1 2 3 4 5. Do you like cooking? What do you usually cook? Okay. انا ما بحب اطبخ وما بحب الطبخ وكل شيء خصه okay انا بطبخ، بعمل الاكل وكل شيء، وبفتح يوتيوب وبتعلم طبخات وشو ما بدكم، بس انا بحبه لا ما بحبه ابدا. بفضل فوت على صف درس اولاد مقارنة مع كباية رز اطبخ. هيك بحب. قلبي. قلبي لين عم تعمل قلبي ورا الكاميرا. يلا لينو. I would rather cook than even go to school. لهالدرجة. 3. الجد. 1 2 3. What is your favorite song? For region ولا؟ طيب قولي لنا local وعربي وتركي وانجليزي. okay. يلا. عربي قلبي يا قلبي. okay. نانسي عجرم. English We love the earth. Turkish I love them all يعني شوفي. بس I'll tell you the artist. His name is Borak. I know all his songs. هو البوراك هيدا يلي مش بتاع بوراك. ال concert. ايه هيدا. ايش اسمه؟ بوراي مش بوراك. بوراي، مش بوراي. اللي بيطبخ. انا والله ما بعرف بوراك. بوراي ما بعرفه. عامل concert بالصيف صح؟ صح. بنشوف اذا بنروح نحضر ال concert ولا لا. واعدينا لننونه، لنشوف اذا يلا حيمشي داري. الحال. سيسي. What is the funniest movie you have ever seen? Funniest movie you have ever seen؟ أهضم movie حضرته. None of them. ما في movie that is extremely funny بس في like Home episodes. Alone. فيها تقول بدي إياه. رأيها شو قلتي؟ قلت في series okay بس ما في movie. Movie طب what's the series? Series Mr. Bean. Okay يعني هلا انا دوري. Yes. يلا ان شاء الله عن تجيبي. جد بلا اسئلة محرجه. Do you like to cook? Do you like to cook? Two. What is your favorite? What is your favorite juice? Okay. Juice as in tea ولا Juice انا ما كنت اشربه ابدا، بعدين بس رفيقتي جبرتني، old رفيقه جبرتني اني اشربه، بس خلص ادمنت عليه. هلا ما بشرب غيره، يلي هو افوكا بالمكسرات والعسل. Perfect juice. يلا it's tasty صح؟ My turn. يلا خلينا نفوت. 3 لين. صارت لين بالمقدمة. Is there anything you would like to learn? Anything would you like to learn? In school ولا بالبيت؟ In school ولا بالبيت؟ Both. يعني Both. شيء بتتمنى تتعلمي، ما ضروري يكون بالمدرسة يعني. More languages. يمكن إيطاليا. Germany. America. It's English. America English. I know English. طيب يعني هلا في انجليزي وفرنسي وعربي، طبيعي اللبنانية بيحكوا ثلاث، هيدول الثلاث لغات. إيه. وبتحكي تركي بعد. طيب ايطالي okay عادي، على اليوتيوب تعلمي ايطالي ما بيأثر. وبعد الايطالي اسباني، انا بلشت فترة اتعلم اسباني بس نسيت كل شيء، وكنت بعرف فارسي كمان نسيت. شو الفارسي؟ فارسي مثل ما بيحكوا بايران. أوه. درستها بالجامعة بس انه نسيت ولا حرف ولا كلمة. سيسي. انسوا. غير ال accent هيدي يلي بحطوها على بيكتبوا بالمقلوب ال question، ما مذكرة شيء بالاسباني. 2. Would you rather be kidnapped or robbed? Robbed. بتفضلي يخطفوكي ولا يسرقوكي؟ هيك السؤال بالضبط. بتفضل يسرقوها على انه يخطفوها؟ اكيد في حدا بفضل يخطفوه. على فكرة ما فرقت، إذا خطفوك بيطلبوا منك مصاري بتعطيهم يعني ما فرق. يعني بالأخير عم تعطي مصاري، عم تعطي مصاري. ما فكرت فيها. يلا اعطيني الكلمة. 1 2. ايه على حالتي. 1. What is your favorite sport? كيك بوكسينج. Oui. Yeah. كيك بوكسينج. يلا I need 3 انا ولا دقيقة، فيني غير عن الكيك بوكسينج؟ مع اني انا بحب إيه، الكيك بوكسينج. Okay. انا بحب الكيك بوكسينج، انا اعمل كيك بوكسينج، بس my favorite sport هي يلي بيرقصوا بال ribbon. ايه ايه twirling. شو اسمهم؟ ايوه. اكروبات. جمباز، جمباز يلي بيرقصوا بال gymnast. ايوه بالاولمبياد بيقعدوا بيرقصوا بال ribbon. يعني شو بدي اقول لكم، ممكن احضرهم ليل نهار ما بشبع منهم. هدول يلي بنطوا لورا، بيتشقلبوا، بيعملوا هيك بال ribbon. Wow شو حلو كثير. هلا I got 5 so I don't move from my place. No, you roll again. يلا لا 5 خلص. 5 بعدين بخلص انا بفوز. لا لا ارجع roll again. حلوة اللعبة، يا ريت عملناها اكبر، والله حلوة. 4. I win. لا ربحت لينو. You need خلص I went out of. لا لازم 3. كيف تطلعي برا؟ خلص بطلع برا. ما بصير، بدك تضلك تزتي لتجيبي 3. بدي ضلني زت لحتى اجيب 3. ايه هلا خلص ما بقى راح دورك، دور سيسي. يا الله. ايه لكن 6. You cannot play. You cannot play. طب اعطيني انا. مدام. ميرسي. 4. Man. Anything you'd like to learn? Anything I like to learn? ايه في كتير. ضروري شغلة ولا فيني اقول أكتر من شغلة؟ شغلة. بحب اتعلم رقص any kind، ما مهم، زومبا رومبا شو ما كان، حي الله شيء، بس بحب عم يضحك علوشي. بحب كون اعرف، يعني ما في شوية بطاطا وماشي. بحب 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 اتعلم كيف بيعملوا شغلات على الكمبيوتر. Okay، في شغلات على الكمبيوتر انا كتير بحب اتعلمها. وبعد شغله ولا خلص؟ يلا هي في شغلات انا كتير بحب اتعلمها على الكمبيوتر، وبحب اتعلم to dance too. عن جد I must hate. شو هو؟ What kind of present that you hate the most? شو بتكرهي اكثر هديه؟ بيفكروني بيي يجيبوا لي هدول التيول الشعر وتيول مانيكير وما بعرف شو. بينرفزني، شايفتوني وحده عمرها 6 سنين 5 سنين بيني هدول اللي بيضفروا فيهم شعرهم بعرف شو. بعدين شيء كانت هذيك knitting kit ما بعرف شو. بعدين اللي بينكسروا بلاستيك اكثر شيء بينرفزني، بتقعد تنكسر اللعبة. بس هي يعني c'est la geste qui compte، يعني c'est la geste qui compte، يعني هي الاكشن انه جابوا لك gift هي الحلوة، بس اي هديه بتنرفز هي هاي. يلا سيدي 3. No, you can't. You can't. No. No. ما خليت. سيسي red. ايه. 4. I No, you can't. can't. يلا عدي لين عدي. 1 1 1. انا هيك رايي. 4 3. Again. دوري انا، اذا ما جبت 3 ما بربح. 5. هلا صاروا يجوا ال five وال six وال four، قبل 1 و 2 6. هذا اللي بزعبر يعني. 2. نحن ربحنا بهيديك، هي ربحت بها. What do you enjoy during the holiday? What do you enjoy during the holiday? Summer holiday. Summer holiday? لأنه هدوليك ما بيعتبروا holiday. And we go out and ما في school. يي حدا هيك بيحب the holiday? Yeah. I like all the holiday that we are. We travel, we have fun, we swim. Okay, we go out. Let's see who's the second one. يلا. هو هو. It's mom's turn. Mom's turn. Sisi, Sisi, don't play. ربحت. Would you rather be kidnapped or robbed? Kidnapped or robbed? Yes. هلا هو منه option، اكيد ما بحب حدا يخطفني يسرقني، احسن يعني، طبيعي يعني. عن جد؟ ما انت يا انا يا انت هلا. Yep. Sorry again. 6 5. ها. ايش نعمل هيك؟ انا الطش قلت لكم، الطش يعني اخر واحد. تفضلي جاوبي على السؤال. During the holiday قلتي انت بتحبي تسافري وال swimming. اوه okay، يعني بتكون ربحت سيسي. قولي هاي. بعدها لين وانا الطش. وهلا هيك بتكون تخبت سيسي مع انه هي الربحانه. هلا هيك بنكون خلصنا هيدا الفيديو. بنكون خلصنا هيدا الفيديو وخلصنا هيدي اللعبة المهضومه كثير حلوه، يا ريت عملناها اطول، كثير فيها فضايح واسرار. وهلا مثل العادة بحب لكم merci au revoir. يي قبل ال merci au revoir، عن جد ما تنسوا تعملوا share و like و subscribe لل channel. تحت في زر عليه جرس، اكبسوا الزر لتتاكدوا الزر بصير صار لونه رمادي بدل ما يصير لونه احمر. هيدا الجرس اكبسوه على الاكيد، و subscribe لل channel، لانه كل يلي بيحضرونا ما عاملين subscribe. اعملوا subscribe لل channel وتاكدوا انكم تضغطوا على هيدا الجرس، وانكم تعملوا share لرفقاتكم تعرفون علينا وعلى الالعاب يلي عم نعملها. وهلا مثل العادة بحب لكم merci au revoir.